كان في يوم ديب جعان بقاله جمعة شهر مش هتفرق. فجأة شاف قدامه بحر لحم، راس كتير من الغنم، مخه طار، من عينيه طق الشرار. بس ما كانش يقدر يقرب منهم، أصل كان الراعي سايب كلاب تحرس الغنم، وطول ما في كلب واحد الديابة ما تعرفش تهجم. قعد يلف حوالين الوليمة أسبوع أسبوعين لغاية ما فجأة شاف قدامه كبش. ما كانش مصدق، قعد يدعك عينيه، فكره كله ديب جعان. بعدها جات له فكرة، بص للكبش وضحك وقعد يهزر معاه يقول له: ازيك يا كوكو؟ تعرف انا ديب نباتي، ما بحبش اكل اللحمة ولا بحب ريحة الدم. الكلاب يا كوكو هي السبب في العداوة بين الديابة والغنم، حتى اتهمونا في دم يوسف ظلم، واحنا بنصلي عليه زيكم. روح يا كوكو بلغ اخواتك الغنم ان الكلاب هي السبب، والسلام مني امانة، وما تنساش ان احنا اخوات في الرضاعة. كوكو صدق وراح بلغ الغنم، والغنم صدقت، ونزلوا نطح في الكلاب، وكل كلب يموت. هنا طب الديب عليهم وخلص على الغنم واحد ورا التاني. امال مش غنم وهو ديب اخوهم في الرضاعة، والسلام منه امانة. اسمعها تاني: الغدر والخيانة ما بتجيش غير بعد السلام. سلام.